السلام عليكم اخواني واخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ جيت نشارك معكم وصفه كيف شفتوا العنوان، وصفه مفيده للكحبه للسعال. الناس اللي كتشد فيهم الكحبه شهر وما كتبغيش تفرق معاهم وكيكحبوا وكحبه كتكون خاويه ولا عامره ولا كيف ما كانت، هذه الوصفه فعاله. انا عطاتها لي واحد السيده يمنيه قالت لك كديروها من سنين وجدهم كانت كديرها ليهم، لدرجه ان واحد الولد وصل لالتهاب رئوي حاد وتشافى من اول استعمال. فانا ما كذبتهاش وجربتها على ولدي، وفعلا ولدي من اول استعمال بعد ما شهر ديال الكحبه ما خلينا لا كلينيكات لا اطباء لا دوايات، جات هاد الوصفه وكانت فعاله. وما عمرها كان طاحت لي في البال، انا كاع الوصفات مجرباهم. هاد الوصفه هذه كتشوفوا فيها جوج مكونات: الزيت ديال السمسم واللبان الذكر. وفي حاله ما لقيتوش اللبان الذكر الاصلي العماني، خذوا المسكه الحره، ولكن حتى هي تكون المسكه الحره الاصليه. انا كتجيب لي واحد السيده من الصحراء، يا اما هذه يا اما هذه، وانا راه جربت الوصفه بالمكونين، يعني جربتها باللبان الذكر جربتها بالمسكه الحره وعطاتني نفس المفعول. كناخذوا شي حاجه اللي نحطوا فوق النار، وكناخذوا الزيت ديال السمسم ديال الاكل، زيت جلجلان ديال الماكله ماشي ديال التجميل، راه كاين فرق بيناتهم. هذا راه كيدير نص لتر، كيدير ما بين 50 حتى 70 درهم. فريكون سيرفاس تلقاوه في مرجان، في كارفور، في بيم ما كاينش، وغتلقاو وفي كازيون ما كاينش، غتلقاو اما في مرجان اما في كارفور. وغادي نحط فيه اللبان داكر، جات شي معلقه هكاك، وغادي نحطو فوق النار. راه كنقول لكم اقسم لكم بالله هذه الوصفه راه ماشي فعاله، راه اكثر من فعاله. فعال الناس اللي عندهم الكحبه، الناس اللي عندهم الروماتيزم، الناس اللي عندهم مشاكل في التنفس، الناس اللي عندهم مشاكل في الاعصاب ولا في العظام اللي كيضرهم رجليهم ولا ركابيهم. راه ديروها في حر رحمه سيدي ربي. ما كنتسالكم انا الا الدعاء، حيت راه فعلا انا جربت بزاف الوصفات، والناس اللي كيعرفوني شخصيا راه عارفيني انا مولوعه بالوصفات، وهذه ما عمرها طاحت لي في البال. ونهار اللي جربتها راه وليت مدمنه عليها، حيت انا ولدي راه كيعاني، وداك الشيء علاش انا كنقلب لي على الحاجه اللي كتفيدو. المهم هانتوما كتشوفوا حطيت الزيت، حطيت فيه لبان داكر، شعلت العافيه بطريقه مهيله، وغادي نبقى نحرك. غادي نبقى نحرك حتى يبدا يبان ليا الكشكوشه غتخرج من هذا اللبان الذكر، وغنطفي العافيه ونبقى نحرك. هذه هي الطريقه وهذه هي الوصفه وسهله جدا، ما كتحتاج. وهاد الكميه اللي درت انا ما غاديش نديرها غير نهار ولا جوج، يعني هاد الكميه راه تقدر ديني حتى ل 15 يوم، راه ما كتخسر ما والو. كديروها في قرعه تكون معقمه وتحطوها في الثلاجه وكتبقاو تستعملوها. يعني فيما حسيتوا براسكم دارين لكم رجليكم شي عضله شي تمزق اي حاجه، راه بحال اللي كنتو كتكذبوا. وزيت الجلجلان اللي ما عارفش راه فيه فوائد كثيره، واخا تقولوا لي فيك الهضره بزاف، ولكن راه كنحاول نوصل المعلومه كامله. زيت الجلجلان راه عنده فوائد كثيره للاكل، راه كيفيد عضله القلب، كيفيد العروقه ديال القلب، كيفيد العروقه ديال الدماغ، مزيان للاطفال الصغار، وراه ما كيتحرقش. ممكن طيبوا فيه البيض، ممكن انكم مثلا دهنوا به البريوات، راه ما فيش المذاق زعما خايب ولا شي حاجه، راه احسن من المذاق ديال زيت الزيتون فاش كيطيب، هذا كيكون المذاق ديالو زوين. هانتوما البنات بدات كتخرج الكشكوشه. صافي دابا هنا انا غادي نطفي العافيه باش ما يتحرق لياش، وغنبقى نحرك حتى غادي اللون غادي يولي ماغون، ما غاديش يبقى اللون هكا باين. هانتوما كتشوفوا كنحاول نحرك باش يذوب داك اللبن داكر كامل. صافي في الاخر غادي يبقى داك الحجر اللي ما غاديش يذوب، غادي نصفيه. صافي انا كنحرك كنحاول نذوبو. صافي هنا راه طفيت العافيه وبقيت كنحرك. خاصكم تحطوه في شي حاجه اللي تكون هكا ثقيله بحال هذه اللي عندي انا، راها ثقيله باش كتبقى شاده شويه. صافي هنا راه داب وغادي نصفيه. هانتوما بعد ما صفيتوه هو غادي يجيني على الشكل هذا، غادي نخليه في جنب حتى يهبط ليا داكشي لتحت. عاود انا راه صفيتو، خاصو تصفى بشي حاجه اللي رقيقه، انا صفيتو بصفايه عاديه حيت الحجر، وغادي يهبط هذاك الدخل لتحت، وغادي يبقى عندنا داك الزيت. هذاك الزيت ولا غادي نديرو في قرعه ونبقى نستعملوه. هانتوما شفتوه بعد ما خليته ارتاح وهبط هذاك الزيت داك الدخل لتحت، غادي ناخذ غير الزيت اللي الفوق.
هذاك الزيت اللي فوق الوقت اللي تبغوا تنعسوا غدهنوا به الستر ديالكم، دهنوا به وراودنيكم ودهنوا به ركابيكم بحال اللي كنتو كتكذبوا. رحمه الله.